شلونكم؟ شلون الصحة اليوم؟ جيت خطار على علي المياحي وراح نسوي تحدي الوشوشة. اليوم العب فيك جولة. تحدي الوشوشة، راح يسألني سؤال وانا مخلي السماعة، طبعا صوت عالي، شغل. شغلك المعزوفة؟ اي شغل المعزوف. الصوت عالي، راح يسألني سؤال او هو انا اسأله سؤال، وراح من شو اسمه من حركة حلقي يعرف شو اسمه. هي ثلاث اسئلة. مش قد السؤال، مش قد السؤال. ثلاث مرات اذا ثلاث غلط. يلا يلا بالبداية، يلا لا راح اخليه. يلا. بس قل لي واحد اثنين ثلاثة وابدي. مع الصوت. يلا. لا كل شيء ما ينسى، حتى ما جاي يشوف. يلا. واحد اثنين ثلاثة. اليوم ايش قد بالشهر؟ اليوم ايش قد بالشهر؟ غير قبل شوية قلت لك اياها حافظها. اليوم ايش قد بالشهر؟ قبل ساعة قلت لي ليش؟ 1-0. 1-0 اخوان. من هنا للثلاثة يجي. دعواتكم لي. لا ما لا لا ماي ولا خليها. وين الشاي؟ وين الشاي؟ وين الشاي؟ انت ما قلت واحد اثنين ثلاثة. يلا. وين الشاي؟ وين الشاحنة؟ لا قربت. الشاي الشاي وين الشاي؟ بعد مرة. وين الشاي؟ What's your name؟ جاوب على ها؟ What's your name؟ وين الشاي؟ وين الشاي؟ أبغى what's your name؟ لا مو هاي المايك. طق طق طق. يلا. وع الصوت. هاي حرام بالذا بعد ما خليه. إيش هذا الجريدة؟ السالفة. واحد اثنين ثلاثة. اليوم شنو من الأيام؟ اليوم شنو من الأيام؟ كبة. شنو؟ اليوم شنو من الأيام؟ هاي شنو؟ لا لا تغشش. يلا. هاي بعد ثلاث شنو؟ مرات. احكي وين الكلمة، بس الكلمة. اليوم ما اسمع والله. اليوم شنو شنو؟ من الأيام؟ هاي بعد. انتهت. بالاحلام؟ شنو؟ لا بابا خلصنا. جيب السماعة. لا لا اخير مرة، اخير مرة. هاي شنو هاي؟ شنو؟ هاي خاطركم. اليوم شنو من الأيام؟ اليوم شنو من الأيام؟ لا لا شنو؟ والله ما قال لي واليوم شنو من الأيام؟ صحيح هو؟ انت شنو جاي تخابره؟ لا اليوم شنو من الأيام؟ اتصال. اليوم شنو من الأيام؟ مو صحيح؟ متابعينا طبعا غشاش. والله ما اسمع بعض. غشاش غشاش. يلا. تيغة. لا شنو هاي علاوي؟ لا لا خليها على اذنك. عيد الشارع عيد من ما يطلع. اي. فاصولي. فاصوليا. شنو هاي؟ شلون سمعها؟ فاصوليا. شلون سمعتها؟ والله عرفتها من لسانك. والله دائما اكل فاصوليا. ها؟ لا والله لا. إيه. لا والله. لا غش لا، وين تعرفها فاصوليا؟ والله هاك ارجع. فاصوليا. هاك ارجع. هسه يطلعون مسوي الغداء فاصوليا ولا لا؟ لا لا فاصوليا عرفتها شنو شلون؟ بس حط اصابعك هيك. يزغلط بعد ما العب بطلت. والله ما انت غير سمعتها. طبعا علاوي مصور، اذا غلبك صورني. يلا. اديك انت حتى معنا. ايه لا انا خليهم. باو علي. باو علي. انت غشاش. ثلج. لا. انت غشاش. بنشرشي. انت غشاش. انا حشاش؟ لا انت غشاش. انت غشاش بعد لك شويه. شويه بعد لي. انت غشاش؟ بس ما تساعدني. كافي؟ هو ما اساعدك شنو؟ بعد وحده. يلا بس وحده خطيه غلطت. والله وحده عرفت. تري تري. يلا. يلا. بس باوع مو تحكي غير السؤال، بس السؤال تحكي. والله انا بس السؤال، بس انت غشاش. لا. تشرب سجاير؟ سوي هيك وهاي شنو هذا بعد؟ عيتها عيتها. تشرب سجاير؟ مرقة شجر. مرقة شجر جاب الموضوع. صحيحة؟ لا لا. ليش تزعل سماعة؟ لا لا. إيه. تشرب سجاير؟ هاي هي، هاي. اليوم ايش قد بالشهر؟ لا يا بش كل عيد. بس واحدة، بس واحدة. هاي بابا. شنو هاي؟ ايش قال؟ بعد ماي. اي غير. هذا غشاش وانت خسرت. لا والله ما قال لي. قلت لك اليوم، قلت لك تشرب سجاير؟ يلا انت بعد تفزك هذا. هسه تعادل. شنو تعادل؟ انا ثلاثة وهو واحد. وانا واحد. يلا بس يلا. برشلونة. يلا يلا. سؤال شوي صعب على النفس. لا، سؤال سهل. ايش بيه محمد؟ كمشتي. شنو؟ ايش قلت؟ والله. احط ايدك. ايش بيه محمد؟ شو اسم امي؟ لا والله لا. ايش بيه محمد؟ يلا فاز. يا الفاز، انا فزت. إيه، هسه شو جيبه؟ هسه غدرت. جيبه غدا. يلا الغدا غاتي بس مو فاصولية. عجبتكم مو؟ اكو تحدي ثاني راح نسويه اليوم. شنو من الايام؟ ايش وقت تنزل هاي الحلقة؟ ان شاء الله باكر. باكر تنزل؟ إيه. السبت الجاي يمكن لو اقل من السبت الجاي. حلقة جديدة. حلقة جديدة وتحدي، بس غير هذا التحدي. جديد. تحدي جديد وصعب. احلى من هذا يخبر. دعواتكم لي.